مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في قناتكم لا لونغ فرونسيز، ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد الذي سأقدم فيه مجموعة من الأفعال، وبهذه الأفعال سأركب جمل أساسية، الجمل التي يستعملها الفرنسيون للتكلم باللغة الفرنسية. أعرني اهتمامك أو أعريني اهتمامك، فلن تجدوا مثل هذا الفيديو في مكان آخر. سأبدأ الدرس الآن على بركة الله. trouver يجد. إذا أردت أن أقول سأجد سأقول je trouverai. سأجد. donner يعطي. إذا أردت أن أقول سأعطي سأقول je donnerai. je donnerai. سأعطي. demander يطلب. إذا أردت أن أقول سأطلب سأقول je demanderai. نقول je demanderai أو je demanderai. إذا أردنا أن نتكلم سنقول je demanderai, je donnerai, je trouverai. إذن لا ننطق وأيضا الفعل sembler يبدو je semblerai. سأبدو. إذا الآن هنا استعملت le futur simple أي المستقبل البسيط. هذا الدرس ضمن قائمة الجمل الأساسية في الفرنسية. les phrases de base en français. الدرس 65. إذا قبل أن أبدأ الدرس أريد أن أقول لمن التحق بنا مؤخرا أن هناك برنامج لتعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر. اضغط على الروابط التي تظهر أمامك الآن وستجد جميع دروس برنامج تعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر للمبتدئين من الصفر. ويمكنك أيضا أن تتعلم التكلم باللغة الفرنسية بمشاهدة قائمة الجمل الأساسية في اللغة الفرنسية. إذا سأبدأ بالفعل trouver يجد. trouver يجد. سأقول je trouverai un ami. سأجد صديق. je trouverai un ami. سأجد صديق. إذن je trouverai سأجد أنا سأجد un ami صديق. un ami صديق. يمكن أن أقول أيضا tu trouveras. tu trouveras un ami. tu trouveras un ami. ستجد صديق. tu trouveras un ami. ستجد صديق. tu trouveras un ami. ستجد صديق. يمكن أيضا أن أقول سيجد صديق. هو سيجد صديق. il هو أي للمذكر. il trouvera. سنحذف اس. إذا احتفظنا بتروفي وضعنا اي واس وا. إذا اي في جو واس في tu وا في il. الآن سأمر إلى nous أي نحن. nous trouverons un ami. nous trouverons un ami. سنجد صديق. nous trouverons un ami. وإذا أردنا أن نقول ستجدون أنتم صديق vous trouverez أنتم vous trouverez. ستجدون vous trouverez un ami. ستجدون صديق vous trouverez. ils trouveront سيجدون ils trouveront un ami. إذن ils trouveront un ami. إذن الفعل trouver مصرف إلى الفيتور، أو إذا أردت أن تقول سأجد ستجد ستجدين سيجدون سنجد. إذن يمكنك أن تقوم بتصريف هذا الفعل إلى المستقبل. الآن سأمر إلى donner، وأنتم بدوركم قبل أن أمر إلى الفعل donner حاولوا أن تكتبوا الفعل trouver مصرف إلى المستقبل البسيط أي الفيتور سامبل، وضعه في جملة.
الآن سأمر إلى donner. donner يعطي. Je donnerai un livre à ma sœur. à ma sœur. سأعطي كتاب لأختي. Je donnerai un livre à ma sœur. Je donnerai un livre à ma sœur. إذن je donnerai سأعطي أنا. Je donnerai سأعطي un livre كتاب un livre كتاب à ma sœur لأختي. Je donnerai un livre à ma sœur. سأعطي كتاب لأختي. Tu donneras. أنت ستعطي. إذا أردت أن أقول أنت أو أنت ستعطينا سأقول tu donneras un livre à ta sœur. à ta sœur. Tu donneras un livre à ta sœur. إذن نحتفظ ب donner أي الفعل في المصدر ثم نضيف له أي أو أس أو إذا كنا نتكلم عن il donnera un livre à sa sœur. إذن أضفنا أو يمكن أن نقول هي elle donnera هي ستعطي un livre à ma sœur أو هي ستعطي un livre à sa sœur هي أختها. هي ستعطي كتاب لأختها. أو نحن سنعطي كتاب. Nous donnerons un livre à notre professeur مثلا لأستاذنا. Nous donnerons نضيف ONS. Nous donnerons un livre à notre professeur لأستاذنا. أو vous donnerez EZ. Vous donnerez un livre à notre professeur. أو votre professeur. Vous donnerez un livre à votre professeur. أنتم تعطون كتاب لأستاذكم. Vous donnerez un livre à votre professeur. أنتم تعطون الكتاب لأستاذكم. Ils donneront un livre à leur professeur. إذن ONT ما يهمنا الفعل donner مصرف إلى الفيتشر سامبل إلى المستقبل البسيط. Ils donneront un livre à sa sœur. أو ils donneront un livre à leur professeur. يعطون الكتاب لأستاذهم. الآن سأمر إلى demander يطلب. Je demanderai à ce professeur d'aller à l'école. Je demanderai à ce professeur d'aller à l'école. سأطلب من هذا الأستاذ الذهاب إلى المدرسة. إذن je demanderai سأطلب أنا à ce professeur من هذا الأستاذ à ce professeur من هذا الأستاذ d'aller أي الذهاب d'aller à l'école أي الذهاب إلى المدرسة. Je demanderai à ce professeur d'aller à l'école. Je demanderai à ce professeur d'aller à l'école. سأطلب من هذا الأستاذ الذهاب إلى المدرسة. يمكن أن تقول ستطلب أنت ستطلب. Tu demanderas ستطلب. Tu demanderas à ce professeur d'aller à l'école. Tu demanderas. احتفظنا دائما بالفعل في المصدر. demander. إذن tu demanderas à ce professeur d'aller à l'école. ستطلب من الأستاذ الذهاب إلى المدرسة. إذا أردت أن تقول سيطلب هو ستقول il demandera
à ce professeur d'aller à l'école. هو يطلب فقط وضعنا أ. هو يطلب من الأستاذ الذهاب إلى المدرسة. Il demandera à ce professeur d'aller à l'école. أو نحن نطلب nous demanderons. Nous demanderons نضيف O N S. نحن سنطلب من الأستاذ الذهاب إلى المدرسة. Nous demanderons. Nous demanderons احتفظنا دائما ب demander أي الفعل في المصدر. Vous demanderez أنتم تطلبون من الأستاذ. Vous demanderez à ce professeur. إذا أردت أن تقول أنتم ستطلبون من الأستاذ في المستقبل ستقول vous demanderez à ce professeur d'aller à l'école. Vous demanderez à ce professeur d'aller à l'école. إذا أردت أن تقول ستطلبون ستكتب vous demanderez. وإذا أردت أن تقول سيطلبون هم ils demanderont سيطلبون ستضيف ONT. Ils demanderont à ce professeur d'aller à l'école. هم سيطلبون من الأستاذ الذهاب إلى المدرسة. Ils demanderont. ويمكن أن نقول أيضا هن سيطلبن. Elles demanderont à ce professeur d'aller à l'école. Elles demanderont à ce professeur d'aller à l'école. هن سيطلبن من الأستاذ الذهاب إلى المدرسة. Elles. الآن سأمر إلى الفعل sembler. sembler يبدو. sembler يبدو. Je semblerai faible. Je semblerai faible. سأبدو ضعيفا. Je semblerai faible. سأبدو ضعيفا. أنا سأبدو faible ضعيف. إذن je semblerai faible سأبدو ضعيفا. يمكن أن تقول tu sembleras ستبدو. tu sembleras ستبدو ضعيفا. tu sembleras ستبدو. يمكن أيضا أن نقول il semblera هو سيبدو. il semblera هو سيبدو ضعيفا. il semblera. أو يمكن أن نقول نحن سنبدو. nous semblerons. نحن سنبدو. nous semblerons ONS. nous semblerons faibles. نحن سنبدو ضعفاء. nous semblerons faibles. يمكن أيضا أن تقول vous semblerez أي أنتم ستبدون. نضيف EZ. vous semblerez faible. vous semblerez faible. أنتم ستبدون ضعفاء. vous semblerez faible. أو يمكن أن نقول هم سيبدون ils sembleront faibles. هم سيبدون ils sembleront faibles. هم سيبدون ضعفاء. ils sembleront faibles. ils sembleront faibles. هم سيبدون ضعفاء. الآن سأمر إلى الفعل venir. venir سيأتي. venir. je viendrai vous voir une fois par semaine. par semaine. je viendrai vous voir une fois par semaine. je viendrai سآتي vous voir لرؤيتكم une fois مرة واحدة. une fois مرة واحدة par semaine في الأسبوع. je viendrai vous voir une fois par semaine. je viendrai vous voir une fois par semaine. سآتي لرؤيتكم vous voir لرؤيتكم une fois مرة واحدة une fois par semaine مرة واحدة في الأسبوع. إذن ما يهمنا je viendrai سآتي. يمكن أن نقول tu viendras ستأتي أنت
أو أنت ستأتينا tu viendras نضيف as هنا سنحتفظ ب viendre سنحتفظ ب viendre نضيف as في tu. وأيضا يمكن أن نقول سيأتي هو سيأتي il viendra هو سيأتي il viendra vous voir une fois par semaine il viendra vous voir une fois par semaine. يمكن أيضا أن نقول هي ستأتي elle viendra vous voir une fois par semaine هي ستأتي لرؤيتكم مرة واحدة في الأسبوع. أو نحن سنأتي إن كنت تريد أن تقول نحن سنأتي ستقول nous viendrons vous voir une fois par semaine أي نحن سنأتي لرؤيتكم مرة واحدة في الأسبوع nous viendrons. وإذا أردت أن تقول أنتم ستأتون لرؤيتنا nous voir إذن ستكتب vous viendrez nous voir أنتم ستأتون لرؤيتنا مرة واحدة في الأسبوع vous viendrez nous voir une fois par semaine vous viendrez nous voir une fois par semaine. يمكن أيضا أن نقول ils viendront nous voir une fois par semaine ils viendront nous voir une fois par semaine سيأتون لرؤيتنا مرة واحدة في الأسبوع ils viendront nous voir une fois par semaine. أو هن سيأتين elles viendront une fois par semaine elles viendront nous voir une fois par semaine هم سيأتون لرؤيتنا مرة واحدة في الأسبوع. إذا سأطرح بعض الأسئلة يمكنكم أن تكتبوا في التعليق. إذا أردت أن أقول مثلا سأجد صديق ماذا يمكن أن نكتب في هذا المربع الأحمر؟ سأجد صديق. وأيضا إذا أردت أن أقول ستعطي كتاب لأختك ماذا يمكن أن نكتب في هذا المربع الأحمر؟ أختك يمكن أن نكتب ta sœur ولكن ماذا يمكن أن نكتب في هذا المربع الأحمر؟ يعني قم بتصريف الفعل donner إلى tu. وأيضا إذا أردت أن تقول هو سيطلب من الأستاذ الذهاب إلى المدرسة ماذا يمكنك أن تكتب في هذا المربع الأحمر؟ إذا ستقوم بتصريف الفعل demander إلى il. وأيضا إذا أردت أن تقول هي ستبدو ضعيفة ماذا يمكن أن تكتب في هذا المربع الأحمر؟ هي ستبدو ضعيفة. اكتب هذا في التعليق. وأيضا ماذا يمكن أن تكتب في التعليق؟ لتقول ستأتون أنتم لرؤيتنا nous voir une fois par semaine. إذا الفعل venir ستقوم بتصريفه إلى vous. الفعل venir ستقوم بتصريفه إلى vous. إذا أجب على هذه الأسئلة. وأريد أن أقول لك أن هناك مدرسة خاصة منزلة على هذه القناة على شكل فيديوهات. يمكنك أن تنزل إلى أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق لتقرأ قواعد اللغة الفرنسية من الصفر. وأيضا الحوارات بضغطك على الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق. وأيضا يمكنك أن تتعلم الجمل وأيضا النطق والسماع باللغة الفرنسية وأيضا قصص اللغة الفرنسية. ويمكن لمن لديه مستوى متوسط فهناك برنامج لتعلم اللغة الفرنسية المستوى المتوسط. يمكنك أن تجد القواعد الجمل وأيضا التكلم والتحدث باللغة الفرنسية وأيضا الحوارات والنصوص. وأيضا ستجد في القائمة الأخيرة هناك جمل أساسية لتعلم اللغة الفرنسية بسهولة وسرعة.
أي ستتعلم الجمل الأساسية التي يستعملها الفرنسيين للتكلم والتحدث باللغة الفرنسية. اضغط على هذا الرابط الأخير لتتكلم باللغة الفرنسية بطلاقة إن شاء الله. وشكرا لكم مشاهدينا الكرام، وإلى اللقاء آخر فيديو آخر إن شاء الله. عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد، واضغط على جيم، وشكرا لكم.